يا اخوانا عسلامة، اعجاز طب تونسي كما العادة في مستشفى البشير حمزة، نجاح اول عملية قلب جراحية دقيقة لرضيع عنده 3 شهور، ما شاء الله اللهم بارك. يعني حتة لحمة حمراء، اقسم بالله العظيم انجاز ما شاء الله. تونس الطب، تونس العلم، تونس راه بلاد باهية. واقسم بالله انا كنت بسمع الماتش اساسا، اول ما شفت الخبر انا جيت جري، انا مش صابر لحد الصبح، مش صابر لحد ما الماتش يخلص عشان اقول لكم الخبر ده. خبر مفرح قوي وخبر حلو قوي، والحلو في الموضوع ان شارك فيه اطباء من جابس، صفاقس، يا ودي بحب صفاقس، وتونس العاصمة. شايتي ما نرتاحش تركوزه نهار الكل ولا نلعب. ويا اخوانا اخر 3 4 ايام الاخبار في تونس مش احسن حاجة، وانا ما بحبش اسمع الاخبار ده عن تونس. فما شفت الخبر ده، دي الاخبار الطبيعية اللي احنا دايما لازم نسمعها عن تونس، ده الاخبار المفرحه، دي الاخبار اللي انا بحبها وبحب اتكلم فيها واللي اتعودت عليها من اهل تونس. فالله يحفظ تونس، تونس راهو بلاد باهيه ما شاء الله عليكم. اكتبوا لي رايكم في التعليقات حبايب قلبي، اقسم بالله العظيم انا فرحان فرحان، بقالي 3 ايام مسدودة نفسي، اخبار كلها مش كويسة، يعني شوية مشاكل وشوية قلق، ما يحصلش حاجة مش مشكلة. الله يحمي تونس والله يحفظ تونس حبايب قلبي ما شاء الله. تونس الطب، حافظوا على تونس يا اخوان، تونس راها بلاد باهيه، تونس بلادكم زينة، زينة البلدان ما شاء الله حبايب قلبي. تعالوا حضن كبيرة تونس. تعالوا.